خويا زوجني، زوجني عافاك، عييت يا خويا. فلوس عندي، دار عندي، كلشي عندي، لهنا اللي ما عنديش، ما هانيش. واش انت ما مزوجش؟ لا لا، طالع معاك بالعام، ما عقلتيش عليا؟ لا والله بالعمى ما عقلت عليك. الفيديو ديالي انا وياك ضرب 4 المليون ديال المشاهده وما عقلتيش. اه، واش لا كنتي طالع بواحد الشد ياك؟ اييه. ايوا انت دابا جايني هكاك الواي واي السلسله. اه لا، اليوم واي واي صافي. قول لي انت يا مغربي؟ اماراتي. لا ما تقولش لي هاد الهضره ما انت اماراتي من امي وبا، قسما بالله، الله يرزيني. او انت اماراتي هو؟ اماراتي 100% على امي وبا. وكيفاش تهضر بالدارجه احسن مني؟ كنبغيكم، كنموت عليكم، كنموت على المغاربه انايا. لا المحتوى ديالي، لا ال live ديالي، لا كلشي مغربي. واخا بلاتي غنسولك، اشنا هو اللي غيثبت لينا بانك اماراتي 100%؟ سولني، مرحبا. لا هضرنا بالاماراتيه. مرحبا وسهلا، ما عندي مشكل، قول لي. قول لي شنو درتي زعما في نهارك؟ ولا شيء اليوم، حتى الدوام ما داومت، ما داومت اليوم، full عادي. على كل، معاذ الغالي. اجي نقول لك، انت يا تزاديتي في الامارات، ولكن امتى تعلمتي الدارجه المغربيه؟ 2011. شنو هو اللي خلاك تتعلمها؟ خالي كيهضر بها. وخالك على كيفاش يهضر بها؟ كان في المغرب ولا؟ يهضر بها، ولكن هذيك الهضره ديال الزماكريه، فهم؟ اسمع، داني المغرب معاه في 2011، اول مره ادخل المغرب، اول مره في حياتي. المغاربه اللي معنا في ال live، تحياتي كاملين، تسمعوا كاع المغاربه. خويا معاذ هذا الفقيه عزيز عندي. الله يكبر بك، الله يحفظك. اسمع اخويا، مشيت المغرب في 2011 ياك، قسما بالله هذاك خالي شنو قال لي؟ دق الباب اللي بغيتي دق. كنا في درب ميلا كازا، قال لي دق الباب اللي بغيتي، قول لي فيهم الجوع، انا يا براني، والله تكبروا فيا قسما بالله. علاش كنبغيهم وما رضاش عليهم الى يومنا هذا. الله. هذا الشيء في 2011 ما كنساش انا. في درب ميلا، وسميت السيد سميتو محمد، ما نقولش كنيه ديالو، ما نقولهاش. كبر بيا، كبر بيا. ارحب بك. ما كيعرفنيش. ضايفك وكرمك وتهلا فيك. وما كيعرفنيش. سبحان الله. هذا لقيت الباب، قلت لي انا براني وانا في الجوع. ونطلبوا الله هذا الكرم ديال اللي في المغاربه يكون اليوم الخير علينا. هذا واقع. هذا واقع. نفرحوا اليوم، و40 مليون مغربي تفرح اليوم ان شاء الله بالفوز ديالنا. مربوحه، مربوحه، مربوحه ان شاء الله. مع هولندا. نتمنى هذا الكرم اللي في المغاربه وفي المغربيات وفي المغاربه يكون واقف معانا اليوم ان شاء الله، ربي يوفقنا به، إن شاء الله، لانه إن شاء الله مربوح. الحمد لله المغرب مبصوم بهذه الخصله الزوينه. ها هو السيد قال لكم ما هو مغربي ما تعرفوا ما والو، اكرمه واطعمه الحمد لله من دون ان يعرفه. معاذ الله يرضي عليك، اسمعني، انا والله ما كنت نتسنى شهر، انا مشهور اصلا في الامارات، عارفين المغاربه كاملين ديال الامارات عارفيني. ما شاء الله. والله تعرفين غيقولوها لك اصلا. كاين كلشي شي عارف. كتعرف شي اماراتي لاباس عليه؟ كي جيتك؟ لا، يضرب لنا السبوع. عيوني دابا انا ياك قلت لك غطلع top 1، غطلع top 1. الله يكبر بك، الله يحفظك. ياك قلتها لك؟ اييه اييه اييه. على هذا مرحبا. الله يحفظك، الله يكبر. هذا اماراتي، هو راه قال لنا غادي يكبر بينا تا هو، الله يكبر بينا يا ربي يا ربي يا ربي. خويا معاذ الله يعزك. واش الله تا يسعدك. ولكن اجي نقول لك، منين جاتك الدكالي؟ واش على زعما دكاله؟ لا سموني دكالي، هذا سؤال زوين. 2011، 2012 كان وزني 148، ماشي بحال هكاك، 148. يديا بالا، رجلي 48 كنلبس فيها. تبارك الله. شكون اللي سماني دكالي؟ شكون؟ سؤال. موالي الجودة ديال الحليب كوباك. أنا مرادع معاهم. باش تعرف، مرادع معاهم، مرادع. شركة ديال الجودة. اييه موالي انا ما راضع معاهم بالله. الله اكبر. وليد الله يرحمه، وحيد الله يرحمه، خالد هو طيران موجود خدام في الطيران. رحمه الله عليه. انا مرضع مع وليد. انا 4/7 عيد ميلادي هو 2. انا نقول لك اللي كاين انا مرضع معاهم، ما مغربية لا. ايوا ما شاء الله عليك. مولي الجودة ديال الحليب صحابي سالينا. والله العظيم الا شوف وليد الله يرحمه سميه دكالي. اش يقول لك واش انت ما عمرك ما تزوجتي ولا؟ لا مزوج، فايت مزوج ومطلق. ها قول لي عندك السوابق؟ عندي. كنتي مزوج من اماراتيه؟ لا. منين؟ مغربية. اللهم لك الحمد. هي علاش ما بقيتيش معاها؟ خويا معاذ تزوجت بها وانا عندي 19 عام. تزوجت بها وانا عندي 19 عام وهي كبر مني ب4 سنين. هي كبر منك. وعلى مني تزوجتيها ما كنتيش عارفها كبر منك؟ لا عارف. ايوا علاش خدي؟ ايوا علاش خدي؟ ايوا علاش خديتي؟ دخلوا فيها الوالدين. كيدعمني حتى هو كيصيفط لي بالسبوعه مسكين، قال لك حتى هو راه غيتعاون معاك في ال top 1. ها هو راه كاين معايا. دي مامو ضرب اخويا شي طيارة ولا شي جوج باش يشوفك. قول لي نتعاونوا انا وياه ونطلعوا في ال top 1 مزيان. راه كاينين تبارك الله دائما اخرين غادي يجيو كاينين. نتعاونوا عادي. الله يكبر بك. l'essentiel ديالنا تكون انت بخير وطايع انت الاول. الله يحفظك الله يكبر بك. قول لي انت دابا حاليا تتقلب باغي تزوج؟ باغي نتزوج بصدق زعما انت عارف بصدق؟ قسما بالله بصدق. وهاد السيدة اللي غتزوج بها بغيتيها جزائرية؟ شنو هو حاشاك هكا البارو. سير فقيه خويا معاذ تصنت ليا. حاجة وحده اللي غنقولها، انا ما غنديهاش عندها 18 عام لا. mentalité كتفرق. الا ديتها عندها 18 19 20 ظلمتها، هذا ظلم نقولوا صراحة. واللي ما داهاش مغربية يعاود الزواج، يعاود الزواج يا مغربية. ها هو ديما اللي قلت لك شي، ها هو صيفط فيران، هذا صديق ديالنا الله يكبر به الله يعزو، ولكن صيفط تاعي ما يقدش عليه. ها انا قدامك يلا رد عليه فيراري، خليه يوصل ال compte دي يوصل داك ال score ديالي مرحبا. وصل خليه يوصل. ال top 1 ديالك بعيد اخويا، خليه يوصل. 84 K شحال مصيفطها؟ شوف 84 K. 84 K. وكي جاتك؟ تبارك الله عليك. ما عندي ما وما نعياش عادي، الفلوس موجودة كي الروز. اللهم بارك. قول لي هاد نعاود نعرفوا بك الناس اكثر. سماك الله بعدا سميتك؟ مايد المناعي من راس الخيمة، اماراتي من ابوي وامي. مايد المناعي من راس الخيمة من الامارات. تحية الناس راس الخيمة والناس الامارات الكرماء، خوتنا وحبابنا. هادو راهم خاوه ديال بصح، راه كيحبونا ديال بصح الاماراتيين. انا شفت فيديو ديال الشرطة الاماراتية تدير تحية كبيرة للمغرب والمغاربة ديالنا. يعني الشرطة الاماراتية صراحة واحد المحبة تكون لنا كبيرة. ما شفتيش اكبر برج في العالم عليه drapeau المغرب؟ والله يا الله يا المغاربة نموتوا عليهم. قول لي مايد شحال في عمرك؟ 34. السيمانة الجاية 35. السيمانة الجاية 35، يعني عندك عيد ميلاد السيمانة الجاية. الله يخليك بالصحة والسلامة. قول لي مايد، انت ساكن كنتي في الامارات، بغيت نسولك شنو نوعية الخدمة ديالك؟ انايا المسؤول على واحد الشركة اللي كتفورني على الخليج وتفورني على المغرب. اوي. ومعروفة. ولكن ما نقولهاش. انا نقول صراحة. سي معاذ. واخا قول لي بالنسبة البلية، انت مبلي؟ مبلي. باش؟ شراب. شنو اخر؟ صافي. ايوا يلاه شتك كتشعل، اش كتشعل؟ هذاك مدواخ حنا كنسميو مدواخ. شنو هو المدواخ؟ ولد العم الكيف اللي عندكم. Merci beaucoup. مدواخ ولد عم الكيف. ولد عمو. اشنو الشقوفه؟ ولد عمو. واش داك السبسي؟ ولد عم السبسي. هاكا يعني تضرب تتشرب وكتطفي كتقطع بسبسي. يا ربي السلامة. سي فقيه. ما حي عقلك، ما حيتو عقلك دابا اش غيكابطي؟ واش غيشد الشراب ولا غيشد سميتو عليها السبسي؟ كيشد كلشي. الله يعزكم. Merci beaucoup. ها انت دابا ما تاش كدير بحال دابا التبصيل، ها هو داير في نايسيت شوية كدوروا الهوتبور راه غيتكولا، فهمتي؟ كدير دابا كيكابطي كلشي، كيشد هنا وهنا. سي الفقيه. ها هو دخل لولو، عرفتي لولو؟ تعرفوا؟ الله يعزهم. اللي قد صديقنا. عليا شوف اللي قد عليا يدير. انا اخويا معاذ يلا. اخويا اش غنقول لك؟ واش انت اللي كتخلط الشراب والسبسي قد عليك شي حد؟ ما قد عليك حد تبارك الله. قول لي هاد السيدة اللي انت باغي تزوج بها شحال خصو يكون في عمرها تقريبا ما بين وبين؟ ما بين 24 33 36. بلاتي نضرب الطاسه ديالي انا بلاتي. تو. الله الله. صحتو. قلبي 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 وعرقانه. شوف كي داير. باردة كثر صح صحتك. قول لي شحال خصو يكون في عمر هاد السيدة اللي بغيتيها؟ 25 وطلع حتى 36. ها؟ من 25 حتى 36. وهاد السيدة اللي باغا تتزوج بها زعما الا كانت فايت فيها الزواج؟ عادي، واخا يكون عندها الاولاد عادي. عادي، يعني انت عندك الاستطاعة؟ عندي. واخا، وشنو هي المواصفات ديال الانسان اللي باغا تكمل مع حياتك؟ كيفاش بغيتيها؟ كيفاش تشوف هاد المراة اللي غتكمل مع حياتك؟ كيفاش كتخيلها؟ مراة في دارها ياك، قاعدة على دارها وغليظه صافي. انا مسلكه ما نديهاش. اش باغي؟ غليظة وقاعدة على دارها وصلت. بغيتيها عامرة؟ هاكا هو قال لك واحد الناس ديال الناس القدام اش كيقول لك؟ كيقول لك المراة قد ما خديتيها غليظة مزيان. عرفتي علاش؟ حيت الا مشات مرضات لك غتبقى لك مراة، اما الا خديتيها ضعيفة من الاول ولا مشات مرضات كتولي ما نديهاش اصلا. هذه من الحكام ديال السرقة، ديما المراة خدها زايدة نغزه تا لا مرضى، حيت الانسان تيمرض كيطيح في الوزن، منين كيطيح كترجع مراة كيما هي. هذا هو. قول لي وي خويا حبيبي قول لي. شنو هما الشروط اللي كتشرط لهاد المراة قبل ما تكون لك مراة؟ بنت الناس. شنو هما الشروط ديالك؟ بنت الناس فقط. لا عندك شروط مثلا غتبغي تجلس في الدار، غتبغي دير الحجاب، بزاف د الحوايج، يعني شنو هما الشروط انت ديالك؟ هذاك الحجاب ما يحيدوش الطبيب، غديرو. يعني ما تقبلش مراة بلا حجاب؟ لا. هاكا. وبالنسبة للخدمة تخليها تخدم ولا لا؟ والله لا خدمت بالرب، والله لا خدمت بالرب الاله. يلا انا نخلي مرا تخدم. واش قاد عليها ولا ما قادش عليها؟ ندفن راسي. قاد عليها واش لا؟ مثلا ناض الصباح قال لك حبيبي يا زنبيبي انا تشهيت واحد الكيلو ديال الذهب، غتشريه ليها؟ اللي طلقتها مشات ب 3 كيلو. دخلنا لك والله. قسما بالله. انا عندي نيشان. فلوس كاينه، الراحة ما كايناش. مشات ب 3 كيلو؟ نعم. عادي. Merci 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 pour les cadeaux français. سمحوا لي. سمحوا لي يا خوت، الله يعزكم. انا لك زوجه. عزك. زوجتك نفسي. زوجتك من نيتك؟ واش من نيتك معاذ خويا؟ وانت من انت المراه مشات دات 3 كيلو ديال الذهب، اش بقى لنا حنا الرجال؟ اولاد المراه اللي تعطيها 3 كيلو ديال الذهب باش طلق بيك، اش بقى لنا حنا الرجال ما ندير؟ يا ودي. ناكلوا الرمل. يا ودي بصحتها هادي. ايوا خويا، انت ربي مسك عليك، هذه المراه ما غادي يخصها خير. قول لي انت كيفاش كتعامل مع المراه؟ كيفاش المعامله ديالك مع المراه؟ كيفاش غتكون المعامله ديالك مع هذه الزوجه؟ اشرح لي مزيان، قول لي الطبع ديالك، ال caractère ديالك، كيفاش انت كتعامل مع زوجتك، باش نحاولوا نطمئنوا على هذه السيده اللي غتكون معاك. خويا معاذ، انا ما عندي grave مشكل مع العيالات، باش تعرف اللي غتجي عندي قسما بالله تلقاها الكرامه، قسما بالله واحد. لا، اشرح لي، قول لي انت كي داير مع العيالات. لا، انا معقول معقول، انا عندي خلي المعقول المعقول. لا لا سيدي، راه المراه ما باغاش المعقول. والله. المراه ما خاصهاش المعقول 100%. هي المعقول خص يكون، ولكن كاين امور اخرى خص الانسان يكون فيها نوشط مع راسو، خص يكون actif. سير فقيه. ما هو المعقول معقول معقول وما كاين شيء. سير فقيه. خويا معاذ، اسمعني، انا ما عنديش اخت وحده، عندي 10، قسما بالله عندي 10، قسما بالله، ياك؟ آه. اللي ما رضاش على اختي ما رضاش على بنت الناس. سالينا، سدات مدام، صافي، هذه اللي بغيت نسمع منك، الله يجازيك بخير. ما رضاش عليهم. هذه اللي باغي نسمع منك انا، هذه هي المهمه عندي. اللي ما غترضاش على اختك ما غترضاش على بنات الناس، الله يجازيك بخير. خواتاتي niveau، ياك؟ نخلي مرتي طايح ليها ال niveau؟ مستحيل، niveau معاها معاها. خلينا دابا نشوفوا نقلبوا نشوفوا واش بنت الناس. شحال قلتي العمر؟ انا يا 34، السيمانه الجايه 35. لا، هي شحال خصو يكون في عمرها ما بين وبين؟ ما بين 24 26 حتى 36، يلا. لا طلع. لقيت شي وحده ونيت قاده، مرحبا. ما اسمع اسمع اسمع، قبل ما نطلع حتى شي حد، اسمع. بلاتي، راه السيده قالت لي مهتمه، بلاتي. ماشي مشكل، تجي مرحبا، ولكن تجي عندي الامارات. انا ما نخليش مرتي في بلاد وانا في بلاد، مستحيل هذه، مستحيل. حتى تكتبي انت وياها. كاتب معايا، والله الا خليتها بلادها، مستحيل. هو حتى تكتبي انت وياها عاد طلعيها. انا كاينه ولا ما كاينش؟ كاينه. الله يرضي عليك. الراجل حيت كاينين خلايجه اللي كيهضروا هكا، كيقول لك نتزوجوا مغربيات، كيخلوهم بلادهم. هاكا. هذا ماشي زواج. شحال خاصو يكون في عمرها؟ من 24 25 26 حتى 36، صافي. ما بين 24 عام حتى 36 عام، واخا. شكون اللي عندها هنا ما بين 24 عام و 36 عام ومهتمه بهذا الاماراتي، معقول تبارك الله ولاباس عليه تبارك الله، ما شاء الله عليه، الفلوس تبارك الله عنده كالروز، فهمتي؟ كيخشي يدي ويجبد ويلوح تبارك الله، فهمتي؟ هادشي اللي كاين. الا كان شي بنت الناس معقوله تكتب لي انا نطلع. مرحبا. يلا بلاتي نشوف، تكون تونسيه، تكون جزائريه؟ لا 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 لا، مغربيه فقط. كيفاش؟ انا خويا كنموت على المغاربه فقط. يا قسما بالله، الدراري والدريات على راسي، نحترمهم. بلاتي، صبر صبر، راني لقيت لك المراه، صبر صبر، راني لقيت لك المراه. سلام. طب كاميرا بنتي. ورفقي انا بغيتو يحويني. طيح لي طيح لي طيح لي بنادم، الله يهديك، الله يجيب لك اللي ما انا اختي ماشي ديالك، الله يسامحك. هادشي راه ما تيضحكش الاخوان، انا تنقولها لكم بحالكم. فردوس شكرا، هادشي راه ما تيبشرش بالخير، انا تنقولها لكم. الانسان هاد السيد راه جاي هنا، الله اللي يعلم به، باغي شي بنت الناس معقوله للزواج. الا كنتي باغي المعقول مرحبا، اما هادشي اللي تتقولي فيه انتيا راه ما يقدش الانسان يلبيه لك، لان اي انسان مسلم ما يمكن ليه شيء يلبي لك ديك المسائل كلها. الله يرضي عليك، الانسان يحضر الايمان. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا اختي، الكاميرا ديالك. خويا دابا ندير كاميرتي، وقيلا ما غنحتاجش كاميرا. علاش؟ حيت هاد السيد راه كيعرفني مزيان. هبطها. هاد السيد هذا كيعرفني مزيان اصلا. هبطها، هبطها معاذ، هبطها. علاش غيهبطني؟ نقول صراحة زعما باي. انا غنهبط. مالك؟ خويا معاه؟ السيدة ما بقاش طلعوا كذاب. مال؟ نقول لك مالي معاه كذاب. اي وحده وديروا المغربية، ديروا شوية العز لراسكم، الله يهديكم. بحال هادي دابا اللي طلعت جالسة تقول هذيك الكلمه، احترموها راسكم. شو ما تهضرش على ناس اخرين. شنو مات؟ شنو ما هاد السيد هذا انا كنعرفو مزيان، انا ما هبط زلافتك من هنا، هبط هبط، ما تجيش تهضري لي على عباد الله. انا اي واحد واخا شي واخا يكون بصح. أنا شوف النبي عليه الصلاة والسلام قال: من ستر مسلما في الدنيا ستره الله في الاخره. حتى وان كان بصح هادشي اللي تقولي، ما من حقيش نخليك اختي، حيت حنا ماشي لا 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 حنا لا حنا لا. مسلمين والله وما تنعرفوش شنو نديروا. اسمع، اسمع. وان هو كان خايب حنا خصنا نكونوا في الله يرضي عليك، المستوى. الله يرضي عليك، الله يرضي عليك. هاد السيدة بلادات الناس لقاتني انا في ظهرها وغدرتني. واش ال ex ديالك؟ ماشي ex، اختي هذيك. كنتي كتعاونها؟ اختي وغدرتني. اختك؟ ها كندير اختي في بلادات الناس لقاتني انا هاي قدام البشر كامل. وراه قالوا لي انا مراتك. غدرتني صافي. قالوا لي راه مراتك. لا حاشا، لا والله. اي والله. لا والله العظيم خويا معاذ، انا ما كنكذبش، انا عندي نيشان. خليها تقول. علاش قلت لك كي شفتها هبط؟ علاش ما رضاش عليها قدام الناس؟ ما رضاش عليها والله. ولكن اجي نقول لك، انت وقفتي معاها، علاش هي غتطلع دير فيك هاد القضية؟ ما عرفت، انا ما رضاش عليها والله، ما رضى عليها. حشومه، لا ما خصهاش دير هكاك. وإن شوف انا تنقول واحد القضية تنامن بها: ولا تنسوا الفضل بينكم. انسان حتى وان ما بقيتيش معاه، بينك وبين واحد المعروف واحد الخير، نهار كتقطع ما كتبقاش ديك العشره، ما خصش الانسان يبقى يطلع يحط لك صورتك يهضر فيك ويتكلم فيك، حيت نهار كنتي يا ما كنتي انت وياه كنتي فرحانة وناشطه واكله وشاربه ومبرعه ومكسيه ودايره الذهب على عنقك وكل شيء، نهار كيوقع شي مشكل كتنوضوا تفاشوا بيناتكم. هذا هو المشكل ديال العرب. عليها وما كنجاوبش. هذا هو المشكل ديال العرب، عرب وماد هنا اوروبيين. خويا معاذ. تتفارق مع مرته ولا يتفارق مع صاحبته، ما عندهم تصاحب عادي. هنا في اوروبا صاحبته بحال مرته، نهار تيتفارقوا صافي كيتلاقاو خوت، كيتفارقوا خوت، ما كتلقاش شي كيسب شي ولا شي كيعير شي، وبالعكس كتبقى العلاقة مزيانه، كيبقاو يتساولوا، غير هو الامور كتحبس. حنا اللي مسلمين يا حسرة، نهار تنتفارقوا كازواج كنوضوا نفرشوا بيناتنا. علاش؟ وتنهضروا على اننا حنا مسلمين. بزاف علينا هادشي والله الا بزاف بالله، وحشومه حشومه، ما نبغيش انا هادشي هذا يكون. بالعكس بالعكس، راه النبي عليه الصلاة والسلام قال: من ستر مسلما في الدنيا ستره الله في الاخرة، ومن فضح مسلما في الدنيا فضحه الله ولو في عقر بيته. شي تكون في بيتك ربي يفضحك وسط بيتك، والله يفضحك وسط بيتك، في وسط بيتك يفضحك ما بين اهلك وما بين الناس. علاش؟ لان اللي كيستر شي انسان ربي كيسترو. واش كاين شي واحد ما عندوش ماضي؟ واش كاين شي واحد نقي وصحيفته بيضاء؟ كنا مذنبون، كنا خطاؤون، ولكن تيبقى الانسان خصو خطاؤون توابون. حتى التوبة، شوف الشتات، مسالة التوبة ما كتعلقش بناس اخرين. الا بغيتي التوبة خويا مايد غتوب ليك انت، ماشي لواحد اخر. انا بيني وبينك ما عنديش معاك مشكل. اسمعني الله يرضي عليك. هاد الدريه علاش نهبط؟ كتبقى وليه والله يبارك تبارك الله ياك، والله قسما بالله انا اللي شهرتها، انا خليتها دير اعلانات انا ياك. واش صورت؟ كيف ما شفتوا دابا اش صورت؟ بلاتي واحد السيدة قالت لي طلعني، بلاتي طلعي. السلام عليكم. السلام عليكم. كاميرا اختي. عليكم السلام اختي، مرحبا. اختي مهتمة بهذا السيد؟ مربوحه ان شاء الله، مربوحه. مهتمة بهذا السيد؟ الا كتب. واخا سماك الله. اسمي دعاء. يلا دخلتي ال live دابا ياك؟ يلا دخلت. لا، كنت كنشوف live من قبيلاتي. هاكاك واخ. شحال في عمرك دعاء؟ 27. 27، تبارك الله. وفين ساكنة؟ طنجة. طنجه، تبارك الله. فايت لك تزوجتي ولا لا؟ déjà تزوجت، ولكن بقيت مزوجة غير شهرين وطلقت. هاكاك، علاش طلقتي؟ الله يعاودك. كان اختلاف في الثقافات وصافي، حيت انا كانت واحد، المهم كان اختلاف في الثقافات، حيت الولد ما كانش نفس ال mentalité ديالي. على هو منين هو؟ عافاك، سمح لي، ما سمعتكش. راجلك الاول منين اصله؟ هو الاصل ديالو ريفي، ولكن كان كيعيش في اوروبا. هاكا واخا. قولي لي شنو تديري في حياتك؟ كنعمل onglerie، خبيرة ديال الاظافر والرموش كنخدمو. مزيان. وبالنسبة للبليه، ما كتكمي، ما كتشربي، ما كتسهري بالليل؟ لا لا. كتصلي صلاتك ولا ما تتصليش؟ كنصلي مرة مره، مرة مرة لا. والله يغفر لنا جميعا. واخا، تفضلي هضري مع سيد، تفضلي. السلام. السلام لاله. عليكم خاي، بخير؟ الله كلشي يعزك. مزيان. ça va، بخير، كلشي مزيان. لاباس الحمد لله. شحال في عمرك؟ لاباس. شحال في عمرك؟ 26 ايام؟ 27. 27. 27. لا، مشرفين، مرحبا. انا عندي شروطي باش تعرفوا. واخا، قل لي. انا مرتي ما نخليش في بلاد وانا في بلاد، مستحيل. لا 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 لا، لا، السي مايد، الله يرضي عليك. اول حاجة بعدا ما نتفقش معك فيها هو السلام عليكم. اول حاجة اخويا بعدا فهمتي، انسان يفرش، بخير، لاباس عليك، هانيه، شكون انت؟ عليها ويلي. لا، ما كاينش، ما قلتيش ما كان. لا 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 لا، ما كنتعاطفش معك في هادشي. انا انسان ضروري انت مقدمه، تنبداو المقدمة بعدا. يا لاباس، بخير، قلتها ليها، هاي قدامك. تفضل تفضل تفضل. سير فقيه، الله يرضي عليك، سمعني، انا ما ندويش مع ندوي معاك انت. افرست الطوب راه ما غيسالي دابا، الله يرحمه. غنغرقك، صبر، انا معاك. واخا اسير، تفضل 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 تفضل. بنت الناس. نعم. بلاتي. الله انا اول يرضي. مرة كنطلع شي live في تيك توك، فيا stress. مرحبا بك. لا لا، عند live معاد خويا، مرحبا بك. انا اول مرة جربت كنتمنى تكون فرصة مزيونه، داكشي مزيان. مرحبا. هذا ال live ديال الزواج، كيزوجوا الناس. كنعرف، كنتفرج. لا، شوف، شوف، كنتفرج. اسمعني. ما عمري ما صرت، اول مرة صرت. اسمعني اسمعني اسمع، مايد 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 مايد. انا ساكت، انا ساكت. هاد السيدة راه هي مهتمة بك ان شاء الله، تواصل معها، عرف منها وتعرف منك، وشوفوا ان تفاهمتوا انا نزيدكم على الخير. تفضل تفضل. انا قدام الناس، مرتي تبقى عندي في داري، ماشي في المغرب هنا. واحد، ثاني حاجه، فطوري فوقته. وهذيك حاجة ضروريه، اي راجل كيزيد لا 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 لا، لا، الراجل الله ديالو. يرضي عليك. عشاء فوقته. الله يرضي عليك، عما تقاطعيش حتى يسالي، نسمعوا الشروط ديالو، نسمعوا الشروط ديالو، ولا قبلتي عليهم الله نزيدكم على الخير. شنو هما الشروط ديالك التالي؟ تفضل. الشروط ديالي خويا معاد، فطوري فوقته، غدايا فوقته، كاسكروتي فوقته، عشاي فوقته. تخرج من الباب ما ترجعش. خرجت من الباب بلا شواري ما ترجعش. قلت شي كلمة عيب؟ قلتي الهضرة مزيانه صراحه، وهذا هو الزواج normalement. خارجه من الباب ما ترجعيش عندي انا، ما ترجعيش. مزيانه؟ كذبت خويا معاذ؟ مزيان. طوب، مرحبا. لا، ما كذبتيش، هو راه المراة هذا راه ان شاء الله ما نوصلوش لديك الشيء هذا كامل. واش عيب والله نجيب المراة ما ديرش ليا فطوري في وقته وغدايا في وقته وعشايا في وقته وكاسكرودي في وقته، غنطلق بوها. اش بغيتها؟ اسمعني، زيد عليا هم، الله يعاونك. اسمح لي، راه هذا هو الواقع. والعيالات ديال مواتنا كاع ربونا هكا، كاع كانوا باواتنا كاع كانوا يطلعوا بحال هكا، لقاو الغدا ولقاو الفطور ولقاو الكاسكروط ولقاو ودابا الخبز. عندك الزهر، جبرتيني كنعرف نطيب. الله اكبر. انا كنطيب احسن منك، دخلي ال compte ديالي وشوفي، انا كنطيب اصلا. ولكن باش تفهم خويا معاذ، اسمع، انا ما جايبهاش باش تخدم عليا، انا جايبها باش تعيش معايا. سمحوا لي، اللي غنجيبها ال réseau قطع غنجيبها عليه. تعيش معايا. ما عرفتش ال réseau كيقطع علي، سمحوا لي. تخيل خويا طبعا معاذ، اي مراة أنايا- كتبع الراجل ديالها. سمحي لي اختي العزيزه، سمحي لي. خويا معاذ فقيه. بنادم انا باغي ن partager حياتي كاملة معاه، فهمتي؟ باغي ن partager حياتي معاه. وصلتك؟ صافي، كملي يا اختي العزيزه، كملي، قولي نسمعك. واش سمعينا؟ تبلونطات واقيلا. الو. تبلونطات تبلونطات تبلونطات. لا لا، ما عرفتش الويفي، انا شديت الويفي. تم وعملت connexion. انا اليوم مع واش خويا. تسمعينا؟ واش تسمعينا؟ الويفي كان كيقطع علي، دابا بدلته، دابا تسمعينا؟ كتسمعني؟ دابا كتسمعوني؟ اه. يلا هضري. كنسمعكم. هضري. اه، كنسمع. كاين ناقص عندها خويا معاذ، ناقصه. اه. ناقص ال connexion عندها ناقص. ما تسمعهاش انا. هبطي اختي قلبي على ال connexion، هبطي قلبي على ال connexion. كيفاش دابا كيفاش تقاديتك ديال الفطور في وقته والغدا ولا ما دارش لك هاد الفطور في وقته؟ انا المراة تبقى مراة، هادشي اللي كنعرف انايا. هذيك صع واع ما عنديش. متفق معايا؟ البنات اللي مهتمين على راسي، هضروا بالواقع صافي. ال live ديالو ماشي ال live ديال ال live ديال بصح هذاك. بلاتي شو هاد السيدة هادي، بلاتي. سير. طالعه بنتي. سير سير. واحد السيدة قالت لي انا مرحبا. ها OK. مرحبا، بلاتي انا معاك، بلاتي. انا معاك، سير سير سير، كنتبعك. احسن تجي انت هو ملطش. انا والله تحتاك بالله كنقلب على البريكه. انت ما تقولهاش، ما تسميهاش اصاحبي، ما تبقاش تسميها، ما تسميهاش. انا معاك اسيدي، انا معاك. ما تسميش هذيك، تنقلب على انا والله تحتاك بالله. انت ما تقولهاش، ما تسميهاش اصاحبي، ما تبقاش تسميها. هبط اختي، الصوت عندك يتعاود. هبط هبط. السيد تيقلب على شي انسانه العمر شحال قلتي؟ من 26 حتى 36. تيقلب على شي انسانه ما بين 26 و 36 عام. واخا بولادها عادي. اه. واخا بولادها عادي. واخا بولادها. عادي. واخا شكون اللي مهتمة به، ولكن ضروري خصها تعيش معك في الامارات. ما يحيدوش طبيب. حيد حيد حيد. هكاك ضروري moi. يلا شكون اللي مهتمة تكتب، قول لي شحال ناوي تعطيها في الصداق؟ شحال ما بغات عادي. شحال تقريبا؟ شحال ما بغات عادي. السلام عليكم. عليكم السلام. حط لي الكاميرا ديالك. هلا مايد. هذيك اختي اصلا كنعرفها اختي. هلا مايد، بغيت نسلم عليك. السلام عليكم معاذ، شرفت بيك. هو اللي بعرف. يوم تهلا في معاك. راسك. تحية ليك، تحية الله يعزك لكم لله كاملين. الله يعزك. الله يحفظك ليا. الله يعزك. السلام عليكم. السلام عليكم. الله يحفظك. معاذ هذه راه اختي كنعرفها مزيان، الله يعمرها دار. ياك؟ شحال من اختك شوف. عندك؟ مني طلعت عمرها تقول لي هذه اختي هذه اختي هذه اختي، شحال من اخت عندك؟ بزاف، كلشي خواتاتي انا اصلا. oui سي فقيه كنحضرهم كلشي انايا، ها علاش. وهذه vraiment اختي ديال قلبي. الا كان شي انسانه معقولة وباغا تزوج طلع، الا شي وحده غتبقى تبرصنا راسها بلا ما طلع عندنا هنا. الله يرحم والديك. بصح بلاش. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. هبط هبط. راه شوف انا دابا غنبدا اللي ما ن bloquer. عنده زهر ما عندوش، واخا خلينا نضربوه. والله الا غادي نبدا ن bloquer قسما بالله العظيم. السلام عليكم. شو هادي صيفطوها والدات تغسل الماعن، شو لا وقفه دايرتها شوف. انا قلت لك اللي ما عندوش زهر ما عندوش، واخا خلينا نضربوه. ما عندوش. انا قلتها لك، عارف ما عنديش زهر انا. ياه. والله ما عندي زهر بالله. ربي السلامة يا ربي السلامة يا ربي السلامه. طلع سي طلعي. ما تزربش، راه كاينين بنات الناس. ما تزربش، ما تزربش، الخير موجود. السلام عليكم، السلام عليكم. اجي اختي تبلوكاي، انت تبلوكيتي، شتي انت خرجتي على راسك بيديك bloque. يلاه سير، الله يسهل عليك، سير الله يعاونك بنتي. دابا اللي طلعات وتفلات غنبلوكيها. السيد تيقلب على بنت الناس. ما مهتمش الله يعاونك، سهله. ها اللي مهتمة مرحبا، اللي ما مهتمش الله يعاونك. هذا هو اللي كاين. الا كانت شي انسانه معقوله، عاود النداء ديالك، عاود. مايد اماراتي 34 عام داخل 35 السيمانة الجايه، ياك؟ السلام عليكم. الحمد لله ميسور، ما خاصني والو. لا، السلام عليكم. تفضل. عطيني بحال سير. نيشان والله الا مو عندك. سهرانة هذيك، سهرانة، خليها هبط. بحالك. سهرانة هذيك. اللاتي بلاتي. السلام عليكم. اويلي حي، هادو مالهم كيخرجوا بحال هكا؟ راه غنشد شي وحده، راه غنقادها. طلع يا اختي، صافي لقيت لك المراة، لقيت لك العروسة. يا ربي وفقك يا ربي، امين. زغرت. مالك؟ زغرت. هذيك الحجبان مالك؟ هادي هي العروسة ان شاء الله. انا خويا غير زغراته، انا غير زغراته اخويا. معاذ. نزغرت. معاذ. واش نزغرت؟ زغرتي. صلا ندير لك اخويا الفل باش نحيد لك النحس. انا اخويا ما طالع بغا نتزوج ما والو، نحيد لك النحس. حيدها، انا عارف والله عارف ما باغي نتزوج اصلا، حيدها. على رسول الله إلي الجاي جا سيدنا محمد، الله مع الجال علي. الله يرضي عليك اختي، شكرا. نهار ما عنديش زهر. نهار دخل يا قلتها لك. واخا نهار قلت لك شوف، نهار تدخل الكابينه وتدخل بيديك رجلك اليمنى وما غتقولش اللهم اني اعوذ بك من الخبث والخبائث، غادي تتلاقى بحال هذه في الكابينه. ياك شتي قلت شي كلمة؟ لا حاشا. السلام عليكم. لا تلبسوا واحد اللعيبة دغيا وانا معاكم. واش ما تما سيد؟ والله تا عريان ها التفقيه. واش ما تما به؟ وناضي تبارك الله. عاد عريانه، تسنى تسنى. سير تلبسي سير. دغيا دغيا غنلبس دغيا. سبحانك. الفقيه ديالنا هذا عزيز عليا الفقيه انا. وهاكي يا لاله. أنا معاك، أنا معاك. مراكش وقطع. تسنى عندك تهبطني. تاش تكون شي عريان انت؟ واش تاش واقع؟ انا صدقي. انا ما فهمتش. سلام. مسح الكاميرا ديالك ما كتبانيش. انا صدقي. ضبابا. دابا مزيان. حيدي الفلتر، استغفرت الله العظيم. لا والله ما دايرش وحيدي من تحت البوله، ما تتبانيش. والله ما دايرش شي فلتر. والله تدير الفلتر بالله. والله ما دايرة، ها انت. والله ما دايرة. الشيطان حرام ولا تديره. والله ما دايرة، حق المصحف كريم. ديريها. ها ها ديريها، دوري هوك جنب. عاود رجعي. والو والو. صافي يلا. ها هو رجع. بلاتي يا بلاتي، اصبر اصبر. هات راه هو احمر في قنانفك. هذاك العكر العكر انا نحيدو. ها هو. هكاك. حط التليفون دابا مقابل معاك هكا، خليك هكا. واخا السرفقي حيد بلاتي، جاب لي البلاصة. انت عدي بيت صغير ولا السرفقي على قد الحال. ها انت. اسماك الله. سميتي وداد. وداد، شحال في عمرك؟ عمري 27، وحد ما طلعش عندك وباقي ما جوجتينيش. ما كاين باس. هاد السيد ناوي مع الحلال. وشوف هو واش قابل، واش قابل بيا. قابل. هضر معاه، هضر معاه. والله تقابل. ياك. ولكن عارفني اش كندير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هي الاولى كنبداو بها. عاودي نسمع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تعال. عليكم السلام، كملي، يلا كملي نسمع. وداد بنت محمديه، 27 سنه، فين مطلقه. محمديه؟ فين العاليه؟ النصر؟ فين؟ اه، كتعرف محمديه في العاليه. او انت تعرف محمديه؟ ويلي. هي دار الحوت تما. 11 عام ديال حي فرح، حنا درب سلطان، توريني. اخ. كمل. اخ. اكملي اكملي، خليها تكمل، مرحبا، كملي هي. انا خويا بنت الجواد، عندي جوادي، واش تقبل بجوادي؟ هادشي اللي كاين، صراحة صراحتك كنبغي مرة مرة نجدد. لا قبلوا عليا مرحبا. يا ويلي، ما يقبلوش بك، مالهم مساخيطو؟ اويلي اويلي، اش تقول؟ يقابلوا بك اخويا، اش يقابلوا بك؟ فقيه كي تقولي الجواد، فقيه قدامك. وراه عارف ناس الفقيه، واحد النهار طلعت عنده انا مسكينه قسما بالله تسمعيه هو يجود القران. لا لا، سامع سامع. شوف شوف، اسمعني اسمعني، السيدة تتهضر معك من قلبها، اسمع ليها باذن صاغيه، خلي. وراه كنسمع ليها. تفضلي. كملي. انت اخويا، انا ما نكذبش، نقول لك سحاره ولا كهانة ولا، انا ما نكذبش، كيعلم الله الغيب، انا ما كنعمرني درت هذا الشيء، ولا انا غير مجذوبه، ولا ما عندي قصة طويلة نعاودها لك. جدوبه يا ناحل موالي، لالا عيشة بنت سيدي علي، وجيبوا الكسبه جيبوا البنادر، راني مضيوف باغي نتحير. حي. اسراحك يا لالا عيشه. لالا عيشة. سمحوا لي، راه شوية الحال، كملي. كملي يا ولد الحال، اسير كملي. راه شافت الناس الفقيه، انا كان شي اللي كاين. انا صدمني. علاش صدمك؟ انا ما يسحبش عنده مع جواد داك الشيء، صدمني. كملي دابا، خلينا معاك انت، خليه هو. كاين اللي جوادو ربانيين، كاين اللي باغيين هو يصلي، انا خاصني نصلي بعدا هو الاول. عاودي لي على راسك، الله يرحم بها الوالدين. انا سميتي وداد، قلت لك بنت محمد، يلاه طلقت دابا، ما مطلقاش بزاف، يلاه وليت لك الناصر الفقيه ورقة ديال الطلاق، يلاه طلقت، يعني ما كانش بزاف، يلاه دابا شي 4 شهور قول، من رمضان، من خرج رمضان طلقه انايا، عطاوني ورقتي، فكنقلب على شي ولد الناس اللي بغي لي جوادي، يعني كبر بجوادي، حيت انا مجذوبه وفيا ولاد خليفة مالين الدجاج، كنعجن الدجاج. صيفط لي الطبق انايا، الله يهديك، اهنينا، كملي. بغيتيني دابا نبين لك انا اي كاس، ما عنديش مشكل. غادي نصيفط لهم نكبر بهم عادي، سير كملي. والله ما نكذب عليك، نموت على الدجاج. كملي، عاودي عاودي زيدي. جلس يلا، جلس. بيا بجوادي، مرحبا، انا معك. معاذ. آه. كي داير؟ لاباس عليك؟ اللهم لك الحمد، الله يكبر بك. بخير. الله يجزيك بخير. ما نص الفقيه ما جواد ما. اختي، الله يخليك جوادك، هذاك الشيء ما خدامش معايا انا، كذبش انا ما غنكذب. اشنو هو اللي ضرك انت؟ انت قلت لي انا قابل على فلوس. ما عنديش مع داك الشيء اصلا. شنو اللي ما عندكش معاه؟ داك الشيء ديال الجواد، داك التخربيق، انا ولد الحال وعارف، ما كيهمنيش داك الشيء. وما كيهمكش، يعني انت اش همك فيهم نتايا؟ الله يسهل عليك بنت الناس، والله يعطيك ما في خاطرك. امين، فمك ربي اخويا. طولي ما بعمرك. باغاش راجل يكونوا يسمعوا فيا نيت دابا، راه انا باغا غير راجل يكون فيه الحال، يكون بحالي حتى هو بوهالي، هادشي اللي باغا. انا صراحة شفتها مناسبة لك اخويا مايد، لانها تتبان لي انسان يعني تتم مش تبارك الله عليك، مجذوب مع راسك، ماشي زعما فهمتي، عندك الجذبه ديالك انت ديالك، يعني الانسان ما يحيدش لك طبيب، انت بالجذبه ديالك، بالنخوه ديالك، تبارك الله، يعني خص انسان غير. خويا معاذ، خويا معاذ، لا الله يسهل عليها، زوينة كلشي فيها. اشنو هو اللي خلاك تقول لا؟ داكشي ديال الجواد اصاحبي، ولد الحال ولد الحال، والله ما يهضر، ما يقولش اصلا، هذا واقع. نقدر نسولك اخويا؟ سمك الله اخويا الدكالي انت. يا قلت لي الدكالي، كيفاش سماك الله الدكالي؟ الدكالي، مشرفين اخويا. دابا مع الفئة وحده كانت مسكونة مثلا فيها الجواد ديالها، علاش هي مسكينه؟ خاطر تزوج، معلاش الله. نحيدوا ليها انايا، الله يهديك. اش تحيد لها؟ اش غتحيد لها؟ تحيد ليها الدصار اللي فوق دي نيت، حيدها. غير درتي فيا داصر، انا حشومه عليك والله، تدري واش هذيك الدصاره اللي. خويا معاذ، انت فقيه وكتعرف وشفت الناس، ياك؟ اللي فيه الحال ما كيدويش اصلا. هي اش كيدير؟ اش كيدير؟ واش انا كذبت؟ لا، اش كيدير؟ ما فيش حال، اش كيدير؟ اش كيدير؟ ما الله كيديرش. يشفيك، الله يشفيك فقط. لا، خاصني نقولها، لا، نقولها الانسان اللي غادي نكون معاه خاصو يعرفها من الاول، يموت المش. السيدة السي مايد، السيده كتاكل الدجاج. اه. كتاكل كناكل. الدجاج، كتاكل، كتصرف. كناكل. المعدة ديالها كتبقى دايرة ها. يلا كولي قدامنا كاملين، يلا. ايوا شتي دابا ناكلو هكاك، ها ويلي. كولي ياك قدامنا كاملين. اضرب. صيفط البياض ديالهم، البياض ما عندهمش البياض، ما كيبغوش البياض. واخا، لا ماشي مشكل خويا والله ما معاذ. كنكذب، عاد شوف، ما عنديش نكذب. الله يسهل عليك يا بنت الناس، الله يعطيك الصحة. شوف ولد الناس، اسمعني، انا نوضح هادشي كامل. كاين اللي فيه مواليه وكاين اللي هما اللي باغيين يديرهم فيه. انا كاين اللي يدير مجذوبه. راسو فيهم، كاين اللي يدير راسو فيهم بحالك. يعني ما دايرش راسي فيهم، ما انت كنمشيش داير راسك عندهم. فيهم، ما فيك والو. اسمعني دابا بصح انا والو. سرفقيه، دابا سرفقيه هو ما باغيش وحده فيها الجواد، هو ما باغيش وحده مسكونه، واخا تكون زهوانيه. ولا كانت زهوانيه فيها الزهوانيه، الحاجة ملكه ما تبغيهاش ها. معاذ، خويا معاذ، سير الفقيه خويا حبيبي الغالي، حيد حيد عليه، حيد حيد. انا باغي اتزوج بصح، ماشي ضحك، انت كتضحكي. لا والله ما كنضحك. أنا والله ما كنضحك، كنت كنضحك، ربي جواد يحميني. هادوك الجواد اللي عندك باش نفعوك قدام الناس، باش نفعوك. الحمد لله نافعيني، ما كيأذيني حد. شنو هو؟ الحمد لله نافعيني اخويا، الله سير يخليهم الله ليا. يهديك يا سير يا سير، سير الله يرضي عليك. الله يخليهم سير الله ليا. يرضي عليك، سير الله يرضي عليك. الله يخليهم ليا. باش نافعينك؟ والو. الحمد لله نافعيني اخويا. أنا نافعيني. جوادي، جوادي شنو داروا لك؟ والو. الحمد لله صحتي. خلينا. على راسي خويا معاذ، انا طالب باش نتزوج بصح، ماشي نلعب. حنا ما نحن كنتفلاو. شنو هي انا بجوادي؟ شنو الجواد اللي، الله يهديك، انا بجوادي. ممكن نهضر مع السرفقي واحد دقيقه؟ ممكن نهضر مع السرفقي واحد دقيقه؟ السرفقي. دوي معاك. تحية، انت اللي مول ال live ديالي. والله سرفقه وتزوجني شي واحد بحالي، مسكون بحالي. انا اكثر منك فايتك الهي، ولكن غنهضر لا. انت عندك جوادك. لا لا، عندي راسي. ايوا الشيء هذا السرفقي هو اللي كيتفلى دابا. هادشي لا. لا. هادشي راه ما فيهش تفلي، هادشي انا كنقول لك. سي معاذ، سي معاذ. الانسان خصو يثبت ويحصل. الله يشافيه اللي مريض، الله يشافيه اللي عنده، الله يشافيه. ما كاينش شي واحد مريض كيطلع قدام الناس يقول اسمع اسمع السي، هذيك الغميزه بحال هكا ما خداماش. معاذ. هذيك الغميزه درتيها بحال هكا. كنفهم. صافي واخا، ايه يا سيدي، ايه واخا، صافي واخا، اللي بغيتي مرحبا. ما خصهاش تكون هذيك، زيد. انا يا طالع معاك باغي نتزوج بصح، ماشي ضحك، هذه هكا تضحك. هاد السيدة راه باغا تزوج. والله ما بغات، كذاب. سرفقي، والله ما كنضحك السرفقي، قسما بالله ما كنضحك عليك. ديما كنصيفط ليه باش يطلعني، باش يجوجني، وكنصيفط ليه في الخاص كنقول ليه باقي ما تزوجتينيش. انا عام طالع معاه، ياك؟ اه، هذاك الشيء علاش انت ما مهتمش بيا، ما قابلش بيا، ماشي مشكل، مرحبا. لا لا، تقول لي الجواد ما الجواد، تحسس بالجواد، الجواد عطاوك شي حاجه؟ يا مرحبا. كبروا بيك، طلعوك، وصلوك شي حاجه؟ والو، اش قلت لك بالجواد؟ انا، قلت لك انا هنا كنخدم من عباد الله باش يطلعوني، قلت لك انا كنكذب على عباد الله. ما حدك كتامني داكشي ديال الجواد، الله يسهل عليك اختي. انا باغا راجل يكون تا هو مسكون بحالي، صافي. انا شوف، انا تسكنوا ولا طيبوا، كملوا لي هاد الحوت اللي بقاو، ولا غادي ندير شي حاجة في راسي. بقاو لنا واحد اربعة الحوتات هنا، راه الطوب راه غيتقادى دابا، غيسالي، راه دابا غيسالي. باقي لي واحد اربعه، كملوهم ليا والرحم الله. مرحبا دابا. كملوهم لي الله يرحم والدين، راه الدنيا غادا وكتصعب، الطوب راه غادي وكيصعب. الله يسهل عليك يا ربي، الله يسهل عليك، الله يعزز عليا السرفقي، قسما بالله تعزز عليا. وملي ودي 19000 واحد ما نديوش زعما شي top 1 يقولوا هذا ديال عمي الفقيه، بسم الله سبحان الله، ما يضرس انساني، الله يخرب. قسما بالله بنادم كيصون عليا دابا. خويا معاذ، معاذ تسمعني؟ اه كاسمع. باغي معقول، هذا ضحك. انا دابا ما يمكنليش نقول عليها كتفلى وانت ما نقدرش نقول عليها كتفلى. والله علاش؟ كتفلى. تقلد اصاحبي، تقلد، حشومه عليك والله تحشومه. بجوالي. كيتفلى. واش اللي كيتفلى غيطلع؟ الجوال بابا اجي نقول لك باش نفعوك. انت هذوك مالك مع الجوال. الجواد اخويا، انت مالك مع الجواد، ما بغيتش يمسك صافي. اش كتبقى جواد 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 جواد، مالك معاهم؟ انت اللي جبتي الاولى. صافي انا قلت لك الحقيقه، قلت لك انا بجوادي، قلت لي لا وادي. اسمح لي، الله يسهل عليك اخويا حبيبي، انا مشيت ما عنديش مع داك الشيء. ملي كيكون معقول خويا معاذ انا معاك، بحال هادشي لا. يلا صدقي دابا غير انا كنتفلى هنا، الله لا كنت كنتفلى الله ياخذ فيه الحق. هبطي. تفلاو عنا نتوما والله العظيم. الانسان اللي باغا تزوج لا طوب بوان لا، انتم تتشوفوا، انتم تتشوفوا شحال باقيين انا، باقي انا ولا 10. الله يرحمني. علاش؟ انتم تتشوفوا بعويناتكم. اخوان عندنا واحد 4 الحوتات هنايا كاينين يتقصفوا، نطلعوا نداء اخر. فردوس الله يكبر بك، هاي وحده تقصفات، بقاو لنا 3، ديروا abonner الفردوس. بقاو لي 3 الحوتات يتقصفوا، نطلع نداء اخر. بقاو لي 3 الحوتات. فردوس شكرا، ديروا abonner الفردوس. كاع اللي دعم حوته ديروا لي abonner، كاع اللي دعم حوته abonner عنده. بقاو لينا 3 نطلعوا نداء. ضيف طلع لي شي بنت الناس باغا تزوج. ما بقاو لي غير 3، 3 الحوتات. اللي قصف حوته من هادو، هاد الناس اللي كتفرج تابونو عنده صافي، حتى انا غندير ليه abonner. بقاو لي 3. راهم هما اللي بقاو 3. اللي صيفط حوته من هادو تابونو عنده. هذه هي. بسم الله. شكون اللي غيدعم هاد الحوته الثامنة؟ شكون اللي غيدعم هاد الحوته الثامنة؟ تابونو اللي عنده. عندنا 3 اللي بقاو. ها هو شكون هذا؟ لوكي كار، والله ما كنعرفو، داعم جديد. شي راه كاينين الناس هنا والله ما كنعرفهم. لايف ويشبير، لايف ويشبير welcome. كاينين داعمين هنا والله ما كنعرفهم، بحال هاد لوكي كار يلاه درت لي abonner، هو صيفط لي حوتات ابونيت عنده. ما بقاو لي جوجات وغنطلعوا نداء. شكون اللي غيقصف لنا هاد الجوج اللي بقاو؟ باز والله حتى داعمه جديدة. سام ويلي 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 ويلي. فتح الله الخويا مايد، سير اخويا مايد، انا بغيتك دائما لهي، دائما تبقى لهي الفوق. سير اخويا مايد، انا بغيتك تبقى ديما الفوق. شي top one، هزا هي top one، شي top one تبارك الله كيدير، اللهم بارك. باش نكونوا واضحين، top one تبارك الله ما شاء الله عليكم. عندنا هاد الطوموبيلات الصفرين والظريف، كي يكملوا هاد الطوموبيلات الصفرين طلع لي نداء. الداعمين اللي غيدعموا هاد الطوموبيلات الصفرين ديال 1000 نقطة، اللي دعم طوموبيله من هادو سيروا ابونيوه. عندنا 10 كي يكملوا نطلعوا نداء. ها هي الاولى، شكون هذا؟ مظلوم، ها هو ديروا لي abonner، ساكن في المانيا، تحية لناس المانيا. شكون ثاني؟ شكون ثاني؟ شكون صاحب السيارة الثانية؟ ها ثانية سهام، بلاتي ندير لك abonner، والله الا داعمه جديدة سهام، دخلت عندك، ديروا abonner لسهام. ها اللي صيفط طوموبيل من هادو دخلوا عنده. شكون اللي غيدير الثالثة؟ شكون اللي غيدعم طوموبيل الثالثة؟ الثالثة ها هي، شكون هادي؟ ماز كينيكس، داعمه جديدة 14 في ال level، ديروا لها abonner، ساكنة في الانجليز. ها هما الداعمين اللي كيتلفوا عليكم غيبانوا لكم هنا، اقوى الداعمين في هذا البرنامج هنا كيبان. شكون اللي غيدعم طوموبيل الرابعة؟ شكون اللي غيدعم طوموبيل الرابعة؟ غنسالي بقاو لنا 5 طوموبيلات غناخذوا نداء. يلا شكون اللي غيدعم طوموبيل الرابعة؟ هاي شكون هذا؟ منصوري محمد، تحياتي. مايد، لا خويا مايد ماشي داك الشيء هو هذاك. شوف والله ما شفت شي سبع كيزغرت لا طمأنيت، سبع كيزغرت. لما هنايا. اللي قال هذاك. شكون اللي غيدعم الطوموبيل السادسه؟ الطوموبيل السادسه، الطوموبيل السادسه، الطوموبيله السادسه. زوينة هذه. انا موجد لك ربعه، ما شفنا والو، بقينا جالسين تما. ها هو الطوب غيتقادى دابا. بقاو لنا خمسة طوموبيلات. شكون اللي غيدعم الطوموبيل السادسه؟ الطوموبيله السادسه. ويلي ويلي ويلي، منصوري منصوري يا رحاي. بقاو لنا اربعة وناخذوا نداء. اربعه، بقى لنا اربعة طوموبيلات نطلعوا نداء. ويلي ويلي، البركاني البركاني بروماكس، دير abonner. ويلي ويلي ويلي، ساليناهم. شكون هذا؟ غوستو امين، غوستو امين، درت لك abonner، ها هو داعم جديد. شكون هذه؟ ساريطا، عندها 26 في ال level. شكون هذه؟ مازكينيكس، حتى هي ديروا لها abonner في الانجليز. صافي، يلا راه لي نداء. 34 خويا زياش، مرحبا. باور لونا، ناري هادشي ما بغاش يتقادى. بركة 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 بركه. السلام عليكم. اجي تبلوكاي، نكثروش الهضرة بزاف حنايا. bloque، يلا سير حيدي من هنا، جري. اللي باغا تزوج تكتب commentaire، انا ولا UP ولا مهتمه. اللي باغا تزوج على راسها، اللي باغا تزوج على راسها تكتب انا ولا UP ولا مهتمه. يلا بلاتي نشوف هاد السيدة هادي باغا تطلع. لا هادي فايته طالعه، اش طلع لي الناس اللي فايتين طالعين. السلام عليكم. بلاتي نشوف شكون اللي باغا تطلع هنا. بلاتي السلام عليكم. دير الكاميرا دير. انا درتها. عندك 6 اختي. بلاتي. فايته طالعه انت. اويلي لا. هكذا. ويلي على الشيطان. هاك يلا جلسي. اسمك الله. سكينة. سكينة، تبارك الله على الاستاذ سكينة، منورة. الله يحفظك. انت نصلي الفلتر، قالها منورة، نصلي الفلتر. واخا صبر. منورة الفلتر، نصلي. انت هذاك دايرة déjà. نصلي الفلتر. فين كيدخلوا؟ صبر صبر صبر. حيت دابا انا déjà كنطلع به في ال live كيبقى مفيكسي، فهمتي؟ واش نهبط ونحيدو ندير وحده؟ انت تريك ال live، سير الله يسهل عليك. حنا باغيين نزوجوك تمشي تطلع لدارك ماشي اللايفات. هبطي، راه غتلقاو هنا. شتي اللي مشى شرا هذيك الطوموبيل ديال 1000 وصيفطها قدام الناس، سير تابونو عنده. هذا السيد راه داعم تبارك الله، كيدعم تبارك الله، الفلوس موجودة. هذا راه داعم كيهضر على راسو، يعني الدعم ديالو كيهضر عليه بلا ما يهضر هو. شكون اللي غيدعم الطوموبيل الخامسة؟ شكون اللي غيدعم الطوموبيل الخامسة؟ نمشيو عنده ونكبرو بيه، نتابونو عنده. ها شكون؟ ويلي ويلي ويلي، هاد ادم service صدمني حقيقة، صدمني، لانه تبارك الله صيفط جوج طوموبيلات، الوحيد اللي صيفط طوموبيله جوج مرات، الداعم الوحيد. تحية لخويا ادم service وتابونو عنده، يستاهل. ها هما باقي لنا خمسة، شكون اللي غيبان في هاد الخمسة اللي بقى؟ تابونو عندهم، بقاو لنا خمسة طوموبيلات، بقاو لنا خمسة. شكون اللي غيدعم هاد السادسة؟ شكون اللي غيدعمها طوموبيل السادسة؟ ها ويلي ويلي، داعم جديد سميتو وليد، درت لك abonner اخويا وليد، عنده 21 في ال level. ها هو ديروا لي abonner، مرحبا خويا وليد. ها هو داعم الله ما كنت كنعرفو، انا تابونيت عنده. اش نقول لكم، راه الداعمين باش كتعرفوا عليهم بهذه الطريقة، ما كيكونوا الداعمين بزاف فين غتعرفهم. ملي كتدعم واحد الداعم راه كتبان في الشاشة، الناس كيتابونوا عندك، وتا انا كندير لك abonner كنتعرف عليك كداعم تبارك الله في البرنامج. بقاو لنا 4 طوموبيلات، شكون اللي غيقصر الطوموبيل السابعة؟ الطوموبيله السابعة هاي، شكون غيقصف؟ الطوموبيله السابعة. بقاو لنا اربعة طوموبيلات، الله الا بقاو لنا اربعة، سالينا، بقاو لنا اربعة طوموبيلات. ويلي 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 ويلي، شكون اللي غيدعم طوموبيل السابعة؟ الطوموبيله السابعة. بابا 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 بابا، شكون اللي غيدعم الطوموبيله السابعة؟ نمشيو عنده نتابونو عنده. ها ويلي ويلي ويلي، يسرا كوين، السيدة ديما معايا مسكينه، الله يكبر بها، ديما مو خويا. وفينا ديما مو هاني اخويا، غبرتي عليا اليوم، ما شفتك ما كدا، الله يكبر بك اخويا ديما، الله يحفظك. ويلي ويلي ويلي، يبقى الكبير كبير ويبقى الاسطورة اسطورة. احلى خويا ديمامو مسكين، جا عندي الصباح اليوم، صيفط لي مسكين السبع هو ولده، وصيفط لي الفيراري، وصيفط لي الطيارة، وصيفط لي السبع الصغير. ويوميا مسكين كيكبر بينا. ها انتم ديمامو راه وصل 29 في ال level في اقل وقت ممكن. شكون هادي؟ لا ماروكينه، بلاتي ندير لك abonner. لا ماروكينه ادم سيرفيس، ويلي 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 ويلي، تضرب هاد ادم. اللهم بارك، اللهم بارك، الله الا تيضرب. الخوت غنديرو دابا توسكا توسكا توسكا، ويلي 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 ويلي، توسكا بابا فراتيلو توسكا. هذا راه طالياني، هذا راه طالياني وكيدخل كيكبر بيا. او توسكا grazie molto gentile، grazie fratello. طالياني وكيجي كيكبر بيا. توسكا grande uomo grazie، والله العظيم كيجي مسكين كيكبر بيا. وبين مصيفط لي كلب كيلوز، ان شاء الله يشطح. عبد الصالح، عبد الصالح بلاتي ندير لك abonner، هذا داعم جديد عبد الصالح. ضفتك يا عبد الصالح، مرحبا بك. الان غنديروا الحوت، الان سالينا من السيارات، الان عندنا خمسة ديال الحوتات، غنشوفوا شكون هما الداعمين اللي غيستطيعوا يبانوا في هذا الحوت، لان الحوت ماشي الطوموبيل، الحوت راه غالي، الحوت غالي، غلا من الطوموبيل. يعني غنشوفوا شكون هما الداعمين اللي غيقدروا يبانوا هنا نتابونوا عندهم، حيت هنا ما حنا غادي وكنطلعوا في ال rythme، حنا غادي وكنطلعوا في الحقيقة. اللي عنده الدعم هو اللي غيضرب، اللي تبارك الله مشارجي زينة ديال الفلوس راه غيبان لكم.